من أقوى الوصفات الناجحة والمجربة لعلاج الكحة، السعال، آلام الصدر، ضيق التنفس، الربو والحساسية، كما وأنها تعمل على تنظيف الجهاز التنفسي والشعب الهوائية بطريقة صحية وآمنة لكل من يعاني من نزلات البرد الشديدة، سيلان الأنف، وكذلك صعوبة طرد البلغم للصغار للكبار للمدخنين وكذلك نساء ورجال. وصفة صحية مجربة مني شخصيا وتعطيكم نتائج من أول استعمال. قبل أن نشرح في الوصفة أحبتي كالعادة أتمنى منكم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالنسبة للمكونات أحبتي نحتاج كأول مكون إلى العسل الطبيعي أو عسل النحل الحر، ولا يخفاكم مدى المنافع التي يحتوي عليها العسل خصوصا في علاج نزلات البرد وجميع مشاكل الصدر والجهاز التنفسي. نقوم بإضافة حوالي نصف كأس من الماء مع حوالي نصف كأس من العسل، ثم نقوم بخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض حتى نحصل على قوام متماسك مع بعضه البعض. والآن سوف نمر أحبتي إلى إضافة المكون الثالث وهو الليمون. هنا أحبتي بالنسبة للليمون فبإمكانكم استعمال أي نوع متوفر لديكم، سواء الليمون الأصفر أو الأخضر، الصغير أو الكبير، فمنافعهم كلها ممتازة وصحية، خصوصا أنه يحتوي على نسبة عالية من الفيتامين سي، والمهم جدا في رفع المناعة. فالفيتامين سي أحبتي يعمل بشكل كبير جدا على الوقاية وحمايتكم من الإصابة من نزلات البرد، من الكحة والسعال، ومن الإصابة بالعدوى، كما وأنه يعمل بشكل كبير جدا على رفع المناعة ضد جميع الأمراض بطريقة صحية وآمنة. هنا أحبتي أقوم بأخذ حبة صغيرة من الليمون والقيام بتقطيعها إلى قطع صغيرة، ثم نقوم بإضافتها إلى الوعاء. بعد ذلك سوف أقوم أحبتي بوضع جميع المكونات على نار هادئة جدا، ثم أقوم بإضافة المكون المعجزة والفعال جدا في تسخين الذات، حمايتكم أحبتي من الإصابة من العدوى، كذلك من جميع نزلات البرد أو السعال، كما وأنه يعمل على قتل الفيروسات بالذات وتنظيف للجهاز التنفسي والمساعدة على طرد البلغم أعزكم الله. وهو الثوم الأحمر. نقوم بإضافة قطعة واحدة من الثوم الأحمر بعد إزالة القشرة وشقها إلى نصفين، ثم نمر أحبتي إلى إضافة نصف ملعقة من مسحوق الزنجبيل، هذا المسحوق الرائع جدا في تنظيف وحماية الذات من الإصابة من الزكام والعلاج منه بطريقة صحية وآمنة. كذلك نقوم بإضافة ربع ملعقة من القرفة، ثم تصبح الوصفة والمكونات كاملة. دائما أحبتي على نار هادئة نترك الوصفة حتى يتبخر الماء الذي قمنا بإضافته، وبالتالي الحصول على وصفة بقوام ثقيل جدا شبيهة بالسيرو. بالنسبة لمدة طبخ الوصفة فدائما على نار هادئة تقومين حبيبتي بتركها من 10 إلى 15 دقيقة مع المراقبة والتحريك المستمر. بعد القيام بطهوها أحبتي نقوم بإزالتها من فوق النار وتركها حتى تصبح باردة، ثم نقوم بتصفيتها بواسطة مصفاة. هذه الوصفة أحبتي من الوصفات الناجحة والمجربة خصوصا للأطفال الصغار، كما أنها سهلة التحضير، وتعتبر حبيبتي من أروع الوصفات الناجحة والمجربة لعلاج الكحة، تنظيف الصدر، طرد البلغم، وكذلك علاج نزلات البرد بدون أدوية. أما بالنسبة لطريقة الاحتفاظ أحبائي تحتفظون بها في قنينة زجاجية
محكمة الإغلاق. أنا هنا أحبتي سوف أحتفظ في الوصفة في قنينة زجاج للدواء. أما بالنسبة لطريقة الاستعمال فتستعملون أحبتي الوصفة بشكل منتظم ومستمر كل يوم، ملعقة كبيرة قبل الإفطار، ملعقة قبل الغداء، وملعقة قبل العشاء. أما بالنسبة للأطفال الصغار أحبتي تستعملون الوصفة ملعقة صغيرة قبل الإفطار، ملعقة صغيرة قبل الغداء وقبل العشاء، مع المداومة عليها على الأقل مدة أسبوع. وصدقوني أحبتي أن النتيجة تظهر من أول استعمال، إلا أنه من الضروري تتبع الوصفة من أجل الوصول إلى نتيجة رائعة. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم من الوصفات الناجحة التقليدية والمضمونة، وأنا متأكدة بإذن الله أن كل من ستجربها سوف ترجع إلى التعاليق وتشكرني عليها بإذن الله. لا تنسوا كالعادة وضع لايك للفيديو من أجل أن تصل الوصفة إلى كل من هو في حاجة إليها. فكما أقولها لكم دائما أحبتي، فالدال على الخير كفاعله، وفي غدائنا يوجد دواؤنا بإذن الله. دمتم في حفظ الله ورعايته، وإلى وصفات أخرى ناجحة ومجربة بإذن الله. إلى اللقاء.